بس كمان الوقت رح يمل من النطرة. بس جياتري رح تنتظرك كل العمر. لا جياتري، لا مو هيك جياتري، لا تقولي هيك لأي سبب، لا توثقي بالوقت، بيكون أحسن. لازم تتأكدي الوقت ما بيكون مع حدا بنوب، والوقت رح يضيع من بين إيديكي. لا تستني كتير لتعملي الصح، ما لازم تعطي الوقت كل هالثقة هي. الساحرة من قبل حاولت تفرقكن بمساعدة الوقت، لهيك انتو لا تخلوها تعمل هالشي مرة تانية. اللي صار مع ابني وكنتي من قبل ما رح اسمح أو خليه يصير معكن أبداً، حتى لو دفعت كل عمري لنفذ هالشي. ما بتتفرقوا. ستي ما رح يصير شي، وهلأ إذا بتريدي تعي معي. يلا. ست لاراني حكت كل الحقيقة بدون ما تعرف. أكيد ما رح أسمح للملكة والملك كان إنهم يلعبوا بحياتي أو بحياة راني. وهلأ قبل ما راني تعرف الحقيقة من حدا تاني، أنا لازم أحكي لك كل شي بعرفه، لو شو ما كانت النتيجة لازم تعرف. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.